حاليا في سؤال كتير عم ينسأل: هل ممكن ال ADHD يسبب صدمة طفولية؟ اضطراب ال ADHD بحد ذاته مش صدمة، ولكن لما الطفل يلي عنده ADHD بيواجه نقد مستمر، رفض اجتماعي، عقاب بدل من الفهم، فشل أكاديمي متكرر، والبيئة غير المتفهمة، كل هيدا بيخلق جروح نفسية حقيقية. طفلك مش درامي ولا عم يتدلع، هو عم يحاول يفهم حاله بعالم مش عم يفهم. الطفل المختلف عصبيا مش بحاجة لعقاب، بحاجة لتفهم ودعم وأدوات بتناسب طريقته بالتعلم. لهيك المطلوب منك اليوم تتعلمي كيف تساعديه بدل ما تلوميه. فيك تشتركي بدورات تدريبية للأهل تتعلمي هذه التقنيات، فيك تحكي مع مختص، فيك تعملي تشخيص دقيق، بس الأهم ما تقعدي تتفرجي عليه. علقي بكلمة بدي أفهم ونحن بنتواصل معك.